السلام عليكم ورحمة الله. تاخذ العصير بشكل طالع من الفندق، أناناس موز ومانجا، ثم تطلع على الشاطئ الجميل ذا. عاد الحين بنتوجه مطعم مملكة بوراكاي العربي، نفطر هناك ثم نتوكل على جولاتنا السياحية. عندنا اليوم جولات برية، مغامرات ممتازة، إن شاء الله تشوفوا ما يسركم بإذن الله. الأجواء جميلة جدا هذا الشاطئ. السلام عليكم ورحمة الله. عندنا الآن مغامرة جميلة ولذيذة اسمها الزيبلاين. هنا يلا ما ادري وش ابغى اطعم يا ربي يا ربي يا ربي. يا حسن يلا يا حسن يلا يا حسن ما شاء الله عليك. يلا هاي درقاقي بالغرد ماي مغامرة والله يعني نرجع نطي حركة. هنا من الجولة الأولى كانت جولة رائعة جميلة كذا. الحين عندنا جولة ثانية هي الكره الكبيرة المائية، التدحرج لين ننزل هنا. يعني لعبة كذا جيدة كويسة صراحة، كانت مغامرة ممتازة جدا.
تشوفون الحين ان شاء الله المقعد تجيكم كذا. ها